السلام عليكم، bonjour bonjour les amis. اليوم رانا مركز راس الخير مع l'équipe زينة تاع toujours. فطورنا اليوم ظريف كالعادة، عندنا جبانه هيا طلعوا طلعوا. شوربة كما العادة. سلام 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 سلام. جبانه الله يبارك. تروح لنا تجيب الخبر سلطات تولى شربة مارين تولى اليوم حميس. السلام عليكم هاني. هيا سلام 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 خوتي، هذا مني تاعنا خوتي نهار في فضل كالعادة. خوتي طلعنا ال live ميرا لورين دي جي بلال الحمادي ربي يحفظك خويا، صحاب فطوركم ربي يحفظكم. قلنا هذا فطورنا خوتي نهار اليوم. جبان الله يبارك خويا جماني، عندنا شربة حميس سلطة، هذا هو تاعنا خوتي نهار اليوم. ربي يحفظكم خوتي ان شاء الله. عندنا ثاني لامبورتي. يعطيك الصحة سي سليم. سليم يحشم اخوتي الله غالب. يعقوب دكتور لامبورتي، هذا خوتي لامبورتي. عندنا ثاني لامبورتي. بنور والله صغير. ربي يحفظكم خوتي ان شاء الله. امين ان شاء الله. في الله.